السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ قبل اي حاجة نسمي بالله ونصلي على الرسول. هنعمل ان شاء الله مع بعض النهاردة كفتة. احنا عملناها قبل كده. طريقة الكفتة عملناها كفتة مشوية في الفرن من غير اي حاجة. النهاردة هنعمل كفتة برضو بس بطريقة تانية. الطريقة التانية اللي هي ان احنا هنعملها تحت الكفتة بطاطس. طبعا ايه دي الحاجات اللي احنا هنستخدمها. ده طماطم، فلفل، يعني مثلا نقول مثلا نص كيلو طماطم، ربع كيلو، وواحدة فلفل حامي، وواحدة جزر، آه واحدة بصل، واحدة بصل أحمر، واحدة بصل أبيض متقطعة كده صغير ناعم. مش برضه أقطع البصل جوليان عشان خاطر أنا ابني مش بيحب البصل، فمبحبش أخليه ايه كبير. ودي بصلية حمرا وبصلية بيضة للكفتة. البهارات اللي هنستخدمها بابريكا، كزبرة، فلفل اسود، 7 بهارات، كمون. تمام. ودول 3 حبات بطاطس بالظبط. نقطعهم بقى بطريقة عشوائية، مش يعني مش شرط ايه طريقة معينة يعني. ننزل بقى بالحاجات دي في الصينية. الصينية اهي. ننزل فيها بقى بالطماطم والجزر والفلفل و... وادي البصل. طبعا انا البصل ده حاطه معاه مية البصل اللي عصرناه للكفتة. هننزل بقى بالبهارات على دول بالشكل ده. هنقلبهم. بالشكل ده. ننزل بقى بالبطاطس وحبة الملح. نحط حبة ملح. لو في مكعب مرق نحط مكعب مرق، مفيش عادي تمام يعني. هي اصلا مش هتحتاج، بس لا مكعب مرق صح بنحطه لما بنيجي نعمل فراخ. انما احنا اصلا دي اللحمة هتنزل طبعا الصوص بتاعها، تنزل منها بهاريز بقى حلوة، هتخلي طعم البطاطس ايه حلو اوي. قلبناها بالشكل ده. طبعا اللي عايز يحط حبة زيت حبة سمنة يحط، بس انا هكتفي باللي هينزل من اللحمة لان اللحمة فيها نسبة دهون، فهيبقى تمام يعني، تبقى حلوة كده بالشكل ده. شايفين شكلها حلو ازاي؟ بالنسبة بقى للحمة، ده كيلو لحمة مفروم. تمام. فرماه فرم ناعم كويس. انزل عليهم بحبة ملح، مش هكتر، واحط حبة فلفل اسود بس. مش هحط اي حاجة على اللحمة غير الفلفل الاسود. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد. حبة فلفل اسود بالشكل ده. وهنزل عليها بالبصلتين اللي انا عاملاهم دول، بشرهم في المبشرة ناعم ومصفية المية منهم، ونحطهم على الكفتة كده. هنعمل بقى الكفتة. طبعا الكفتة جامدة. نحاول ان احنا ندلك الكفتة كويس كده وندخل البصل فيها. هخلص بقى الكفتة. طبعا الكفتة مش هينفع ان احنا نعملها بالمعلقة، طبعا هنستخدم ايدينا. هخلصها وارجع لكم. كده انا خلصت اللحمة بالشكل ده. شايفين بقت عاملة ازاي؟ تحسوا زي ما يكون فيها زي ايه، زي شعيرات كده يعني، متجانسة كلها مع بعضها. طبعا دي ما ينفعش نعملها بمعلقة ولا الكلام ده، لازم نستخدم ايدينا فيها عشان ندخل كل حاجة فيها، وتبقى ايه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، متماسكة كده في بعضيها وايه وشكلها حلو كده. بعد كده هنعمل ايه فيها بقى؟ طبعا عايزين نعملها صوابع، هنعملها كل واحد زي ما هو ايه يحب ان هو يعملها يشكلها. انا بالنسبة لي هعملها كور كبيرة كده. تمام. نغير بقى شوية بالشكل اللي انتوا شايفينه ده.
كل واحد بقى يستخدم الحجم اللي هو عايزه، بس انا شايفه ان ده يعني كويس. نحطه بقى كده في الصينيه، نرصه في الصينيه اللي يعملها نحطها في الصينيه. ممكن بقى نطيبها على البوتاجاز فوق شويه ونرجع نحطها في الفرن عادي، يعني نطيبها كلها في الفرن على طول كده، نطيبها على البوتاجاز ونرجع نحطها في الفرن تاخد وش عادي يعني، زي ما انتوا شايفين كده. اعمل واحده كمان معاكم. يا ريت تتابعوني يا جماعه وتشتركوا في القناه. بالشكل ده. هخلص بقى باقي الكميه وارجع لكم كده يا جماعه. بعد ما خلصت، شايفين الصينيه شكلها حلو ازاي ولسه نيه. طبعا خلاص الكميه كلها كده هي جاهزه، احنا ندخلها الفرن او نطيبها على البوتاجاز ونرجع نحطها في الفرن وتاخد وش. انا هحطها على البوتاجاز شويه وهرجع ادخلها الفرن تاخد وش. خليكم معايا لحظه. هوطي عليها بقى واغطيها واسيبها تغلي شويه وارجع ادخلها الفرن. شايفين كده بتغلي اهي، هسيبها حبه كمان وادخلها الفرن. عبر بقى ما دي تطيب شويه، نغلي حبه لبن. تمام. معلش بقى البتاع كان يقع. نغلي حبه لبن علشان نعمل طاجن رز، طاجن رز معمر، هيبقى حلو قوي جنب الاكله دي. اللبن هيغلي، اول ما يغلي اللبن هغسل الرز واجهزه واجيلكم. جبت الطاجن هنزل فيه بقى بالرز. الرز ده انا غسلاه كويس اول لحد الميه بتاعته بقت بيضه كده. الكفته بقت بالشكل ده. انا كده هدخلها الفرن، بس هسيبها في الفرن شويه لحد ما تاخد وش وتشرب الميه دي وهرجع لكم تاني. جايه يا ماما. ده كده الرز هنزل عليه بالسمنه. طبعا دي سمنه فلاح يا جماعه، احنا بنسيحها سمنه بقري على سمنه جمسي بنستخدمها في الاكل، مش بنستخدم اللي هي يعني بتبقى حلوه اوي بصراحه. اقلب بقى السمنه مع الرز كده الاول. طبعا لو في قشطه هنحط حبه قشطه، انا عندي قشطه في الفريزر هطلعها. القشطه دي انا كنت باخدها من على وش اللبن واحطها كده بجمعها في طبق وبستخدمها. طبعا بتبقى قشطه حلوه جدا. القشطه اللي بناخدها من على اللبن دي بتبقى قشطه بلدي يعني، ودسمه كمان بالشكل ده. انزل بقى باللبن اهو. محدش يقول اللبن كتير، مش كتير.
هيبقى تمام قوي عشان يبقى ايه، يبقى جوسي كده وحلو من جوه بالشكل ده. هحط حبة ملح بس صغيرة كده عشان ايه ما يبقاش مملح في الاول. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. يا ريت تتابعوني يا جماعة، حطوا لايك بعد اذنكم. كده بالشكل ده هدخله بقى الفرن مع الكفتة، وهوريكم الحاجات دي لما اطلعها من الفرن. هنا بقى بعد الكفتة ما طابت اوريها لكم. هنا البطاطس مستوية والكفتة مستوية اهي. اتمنى انكم تجربوها وتنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. وده يا جماعة رز معمر، نسيت اوريهولكم. في حد جالي يعني، نسيت ان انا ايه اوريكم رز معمر. شايفين شكله حلو ازاي؟ جربوه ان شاء الله يعجبكم.